عدد كبير من النجوم والنجمات العرب غردوا بالتهاني لولي العهد الأردني الأمير الحسين وزوجته الأميرة رجوى الحسين بمناسبة زفافهما، مما حصلت على تفاعل الكثيرين معهم. إليكم أبرز هؤلاء النجوم في حلقة اليوم من توب المشاهير. جاءت تغريدة الفنانة شريهان: مبارك حفيد الملك الراحل العظيم الحسين بن طلال، مبارك إلى جلالة الملك عبد الله الثاني وجلالة الملكة رانيا العبد الله، زفاف عريس الأردن وفرحة الوطن صاحب السمو الملكي الأمير الحسين بن عبد الله الثاني ولي العهد، وألف مبروك للعائلة الملكية الهاشمية وعروستها الفاضلة الآنسة رجوى آل سيف، والتي أصبحت صاحبة السمو الملكي رجوى الحسين. كما غردت الفنانة مايا دياب: مبروك للشعب الأردني هذا الزفاف الملكي، زفاف ولي العهد الأردني الأمير الحسين، هذا الحدث السعيد للعالم وللمملكة الهاشمية، وألف مبروك للمملكة العربية السعودية وللأميرة رجوى خالد آل سيف. الأردن بلد الخير والضيافة، كل الفخر والاعتزاز، وألف مبروك لكل مواطن أردني هذا اليوم التاريخي. أما الفنانة السورية أصالة فقد كتبت: للمملكة الأردنية الهاشمية وجلالة الملك عبد الله والملكة المحبوبة رانيا وللشعب الأردني الحبيب، كل أمنياتي لكم بدوام الفرح والتقدم والاستقرار، وللأمير الحسين وخطيبته الراقية رجوة دعواتي بحياة سعيدة مليانة بالنجاح والأيام الطيبة. كما كانت تغريدة ماجي بغصن: حفل راقي ومشرف بيشبه أهل الأردن الكرام، ألف مبروك لولي العهد الحسين وزوجته الأميرة الجميلة رجوة، ومبروك لكل الأردنيين، دوام الفرح والأمان يا رب. سيرين عبد النور: طيب شو حلوين وبتحسوا الحب طالع من الصورة، ألف مبروك الله يحميكن. أحر التهاني لجلالة الملك عبد الله وجلالة الملكة رانيا والمملكة الأردنية الهاشمية والشعب الأردني بمناسبة حفل زفاف ولي العهد الأمير حسين والآنسة رجوى آل سيف. أحلام: ألف مبروك للعائلة الهاشمية، نفرح بالحسين. من دار زايد إلى الأردن الحبيب: ألف مبروك جلالة الملك عبد الله الثاني بن حسين وجلالة الملكة رانيا العبد الله على زفاف سمو ولي العهد الأمير حسين بن عبد الله الثاني وعروسه السيدة رجوى بنت خالد آل سيف، حفظكم الله وأسعدكم، مع تمنياتي لهم بدوام الحب والسعادة.